السلام عليكم l'équipe، j'espère قاع تكونوا bien. Donc واش رايكم نبدلو هذا trombone مقابل منزل؟ على بالي رايحين تقولوا كيفاش trombone مقابل منزل، ما كاش منها كاع وكاع ما تدخلش في الخيال. Donc كان كاين البطل تاع هذه التجربة كايل ماكدونيل من كندا، اللي كان مريح في المكتب تاعه وجاته الفكرة باش يدير هذه التجربه، يبدل trombone مقابل اشياء غالية عليها وخير منها. وفي la fin كان هذا الانسان اللي وصل ربح دار مقابل trombone في مده سنه. Donc هذه التجربة سياها انسان هذا في كندا، ومن بعد سياها انسان واحد اخر في الجزائر اللي هو امين ايميليو، ومن بعد بغيت نجربها انا محمد خالدي، اللي هذه هي la chaîne YouTube تاعي. Abonnez معايا اذا عجبتكم هذه الفكره. Donc رايح انا نخرج نشري حاجة باقل تكلفة ونشوف واش نقدر نبدل بها ونشوف وين نوصل كاع. Donc كملوا معايا التجربة حتى la fin باش نشوفوا وين نقدر نلحق بالحاجة اللي غادي نشريها باقل تكلفة ان شاء الله. وقبل ما تكملوا la vidéo هذه ديروا abonner عندكم، دير j'aime و partager لصحابك يتفرجوا معنا هذه التجربة ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، راني دخلت عند واحد cosmétique بغيت نشري عليه شي حاجة وما بغاش، قال لي ما تكاميريش، c'est-à-dire ما بغاش باش نبين. واش شريت عليه؟ شريت عليه tampon، هذا tampon تاع البزاوز اللي يديروه في الكايات صغير، c'est-à-dire هذا قام لي 30 دينار 3000. غادي نفوتو دروك، نفوتو بالحانوت ونشوفو نتمشاو ونشوف وين نوصل به ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم محمد، صباح المالي، لاباس؟ كاميري معليش؟ بخير؟ Normal، ça fait plaisir. السلام عليكم، ça va لاباس؟ الحمد لله الحمد لله. شوف كاين واحد l'expérience تاع واحد canadien. دروك انا راه عندي هذا غادي نمده لك وبدله لي كاش حاجة، N'importe حاجة اللي تساعدك بدل لي بها. نمد لك هذا اخويا، دخلت عليك canadien هذه، هذا tampon بدله لي حاجة. هو الاول قبل وبدلنا بالماء. يعطيك الصحة، بارك الله فيك يا جزيل. السلام عليكم. وعليكم السلام. غادي ندير فيديو باش تحكمه غاية. كاين واحد canadien دروك انا غادي نمده لك وانت مد لي حاجة، اي حاجة عندك. اختار اللي تعجبك. لا ما اختارش انت، اي حاجة تقدر تبدلها من هذه بدلها اللي تقدر عليها. لا normal، حاجة اللي تقدر عليها. اي حاجة، اي حاجة تقدر عليها اللي تجي عنديا، اللي تجي. ما تضحكش عليا. لا ما نضحكوش. ايوا ها انا دروك انا هذا غادي نتمشى به، نتمشى ونبدل، راك فاهم؟ غادي نتمشى ونبدل. ها هو الزوج قبل وراه عطانا تليفون. قول لهم تسوى عليك. هذا موتورولا او سي قديم، هذا اللي كاع يعرفوا بلي غريلو، كي يقول لك شنو عندك يقول حسب عندك غريلو. عزيز عليا. هذه هي. الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. مده لك وانت مدي اي حاجة تساعدك، اي حاجة تجي على بالك مدها لك. انا كثير ممكن ثاني نعطيك اللي بغيت، حاجة اللي تقدر عليها. ماشي دابا شوية ثاني نعطيك، ما عنديش سيفوني. صايب مد لي هذا. ها هو الثالث، بدنا fond de teint. هذه هي من ال cosmétique. ها هي cosmétique زكي، مرحبا بك. هذه هي مرحبا بك. هي السلام عليكم. Souvenir هذا، souvenir هذه. الله يحفظكم، بارك الله فيكم. السلام عليكم. كاين واحد ال canadien دار expérience، بدل. بغيت نعطيك هذه وبدل لي بحاجة. حاجة تحتها ولا فوقها؟ حاجة كيفها ولا فوقها، المهم ماشي دراهم وماشي حاجة نفس عليها. هذا الشيء هذا fond de teint. Fond de teint. حاجة اللي تساعدك، اللي تقدر عليها، ما تقدر لهاش. او كاين chargeur. الله يعطيك الصحة. او خونا بدل لي هذاك fond de teint بال chargeur، صدير غادي نتمشى ونزيدو نشوفوا هاد ال chargeur باش نعاودو نبدلو. بيبي بارك الله فيك. فيها بركة. يعطيك الصحة. كاش مشكل كاع. الله يجازيك. راك حكمنا غادي ندير واحد l'expérience في اليوتيوب اذا normal تبان ما عندكش problème. الله يعطيك الصحة. Donc كاين واحد ال Canadien بدل trombone بالدار. كيفاش دار؟ قعد يبدل، يتمشى ويبدل فيه، يتمشى ويبدل فيه حتى وصل لهذا، عنده la durée تاع عام normal. Donc انا بديتها ب tampon تاع الكراس تاع صغار، بديت راني واصل في chargeur. انا نعطيك ال chargeur دروك وانت بدي كاش حاجة اللي تقدر عليها، اللي تساعدك. Donc انا بالي غادي تلف لك تاع تاع قاش وكاع، انا ما يهمش، انا تسمى راني نتمشى واللي نلقاه نشوف معاه. Expérience شابه زعما، ماشي problème، انا قلت نعاونكم. حاجة اللي تقدر عليها شوفها. مادام راك هنايا غادي نعطيوك accessoire، نعطيوك accessoire شاب، ديك كاسكيطه باش تزيد. بارك الله فيك. هو هذا. دخلتي. هو قبل راه عطانا كاسكيطه، donc بارك الله فيك. الله يعطيك الخير. Merci beaucoup. صحيح. مرحبا بك. اخر يلا. صحيح. صافي. السلام عليكم. دروك السيد ما غاديش نبينو parce que ما يقدرش يبان، غادي نبان غير انا. Donc نعطيك هاد الكاسكيطه انت واعطيني حاجة équivalent تاعها ولا خير منها. Équivalent تاعها ولا خير منها. حاجة اللي تقدر عليها، اللي تساعدك وتقدر عليها، مدها لي. شوف حاجة اللي ماشي انا نشوف، انت اي حاجة تقدر عليها مدها لي، اللي تساعدك. انا ما نقولكش هادي ولا هادي، انت دبر راسك. كيما هاك. دبر راسك. شوف انت هذه شهية. هذه بارفان. الريحة تاع l'auto. واه. D'accord. هو السيد عطانا ريحه تاع l'auto. صح لنا. بارك الله فيك. راه الحانوت. السلام عليكم. صح ارواح منا معليش. جابت السيني. تبغي تبان تبغي ما تبانش كيما تبغي. تبان ولا تبانش؟ لا اختنا. شوف معليش ما يبان. غادي نمدها لك وانت مد لي حاجة بلاصتها. حاجة تعطيني حاجة. واه حاجة équivalent تاعها ولا خير منها. نعطيك حاجة زعما. حاجة اللي تقدر، اللي بغيتها مدها لك. هذه حاجة اللي غادي تمدها لي غادي انا نعاود نمشي نبدلها. حاجة اللي تساعدك. تعرف براسك. دي حاجة اللي تعجبك. لا ماشي انا ندي، انت مدلي. هي من حاجة. شوف حاجة اللي شوف انت شوف باش الفيديو ما يجيناش طويل، سما انت غادي تروح تشوف حاجة اللي تساعدك. حانوت شوف الله يبارك كبير، شوف راه عنده صوالح. شوف هادو كاع راه بحرت له فيهم هادو كاع. ها اختار اي حاجة مدها لي. قلت لي انت حاجة باقي تروف فيا. عندي حاجة. لا ماشي انا ندي، انت مد لي. هذا ال plaisir تاع هاد الجو كي انت تمد لي حاجة. واه هادي انت تديها هي وانت مد لي كاش حاجة. حاجة نابور. واه حاجة هاي ها هو اللي موراها واش مدنا هاد comic هذاك سموه تاع Dragon Ball وكاع. الله يعطيك الصحة. بارك الله فيك. دروك انا هذا غادي نتمشى. مليح غاية خير عليك. شوف كاين واحد دروك غادي انا راه عندي هذا، راني واصل لهذا، غادي نمده لك وانت تعطيني كاش حاجة بلاصة. بدل لي باي حاجة équivalent تاعه ولا حاجة اللي تقدر عليه. وهذا خليه عندك، خليه عندي هذه هي. شو اي حاجة تقدر عليها. هذه وراه مدنا كاس بلاصة هذاك اللي كان عندنا. تبعوا معايا نشوفوا واحد اخر درك. نعطيك هذا وانت عطيني كاش حاجة بلاصتها، شو ما تكونش قل منه، فاهم؟ يا équivalent تاعه ولا خير منه، حاجة اللي تقدر عليها، وهذا خليه عندك 700. عادة في الدار غادي يخمم عندها بزاف صوالح وهذا بيني وبينك. نبدا نشوف الحانوت بعدا. مهم تكون كيفاه ولا خير باش هذه وما يقدرش، ماشي problème، ما قدرش يبدلها، ما قدرش، ماشي. ها خونا غادي يقبل بدلنا، غادي يدي هذه ويعطينا حاجة اخرى. هادو هما واه غير بدك هذا كيف البلوتوث. ها هو خويا الله يعاونك، بدنا كيف البلوتوث مقابل هذه. صح، بارك الله فيك. عقبال حاجة اخرى خير ان شاء الله. الله يعطيك الصحة، بارك الله فيك. خيي، السلام عليكم. الله يعاونكم. ايوا السلام عليكم. خوتي اليوم رانا لحقنا la fin تاع la vidéo وين وصلنا ل kit main Bluetooth. Donc ما عليكم غير تتابعونا في la vidéo الجاي اللي رايحين نبداو kit main Bluetooth ونشوفوا وين رانا وين غادي نوصلوا الحاجة ما خير منها ان شاء الله. Donc نتايا باش تلحق على la vidéo الجاية ما عليك غير دير abonner ودير j'aime، partager لصحابك، واللي حاب يشارك معايا في هذه التجربة يعيط لي يشوف الحاجة اللي راني واصل فيها ويشوف لي حاجة خير منها ويبدل لي، نمدها له ونمدلو ونواصلوا التجربة تاعنا حتى القمه ان شاء الله. رايح نشكر كاع اللي وصلت عندهم الحانوت وما ردونيش، بارك الله فيكم، الله يعطيكم الصحة، وبكم ان شاء الله رايحين نكملوا هذه التجربة. ايوا ما تنساوش بارطاجيو صحابكم وبارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو.